هوبا انت كنت انا في الكورنيش بص المايك مش باين ده اسرائيل ده اسرائيل يا ورا يا جماعه بس نعم عمر يلا اتفضل لكن هرجع بقى ارد على كل حاجه ارد على كل حاجه كويسه يعني ارد بالسلبي يلا يا جماعه يعني بالايجابي مش بالسلبي لو حاجه فيها سلبيه انا هرد بالايجابي ان شاء الله وابقى معاهم بقى صوت في الصوره بتكلم معاهم وابقى بشوف الحاجات دي عشان انا كنت على طول باخد دواء الاعصاب ونايمه نايمه نايمه وقفت موبايلاتي كلها ما كنتش عارف اتواصل مع حد خالص هبتدي دلوقتي التواصل ان شاء الله وارد على كل الصبايه يا اخت الله هو اكبر ما تنبرش عليا والنبي الله يخليك انا طلعت بقى وسلمت اتكلي لله كل سنه وهم طيبين عود عليهم يا رب كل حاجه السنه عاوزها ربنا يديها له ان شاء الله بحبكم قوي خمسه ما خمسه اوانيون خمسه يلا بقى وايوه بقى ما هو مش كل قطه تقلى مشمش ولا كل فار اخر سؤال يا اخر سؤال ايه رايك في موضوع التبرع بالعرض؟ والله دي مساله شخصيه ما لسه ما وصلتش سلام يا فوفا